مرقوا على الهواء والله زبط. Bonsoir واهلا وسهلا فيكم بحلقة جديدة من لوحة فنية. اليوم ضيفنا لهالحلقه هو الفنان وليد ابو حمرا. اهلا وسهلا فيك وليد. اهلا فيكي. وليد، يمكن بعد مش عارف انت مضمون البرنامج اللي هلا انت موجود ضيف فيه. البرنامج هو اكيد بنستقبل فنان معروف، ممثل او مطرب او راقص، عرفت كيف؟ وفي معنا كمان الفنان الرسام كاميكاسو. بفترة اللي أنا بكون عم بعمل المقابلة معك بيكون كاميكاسو عم بيرسم هالفنان، وبالفعل يعني ما بعرف هلا بالنهاية بتشوف إنه مزبوط رسماته هن لوحات فنية عن حق وحقيقة. Okay. يعني هيك صار عندك فكرة عن البرنامج وليد؟ أكيد، وأنا بحاسبه ولا أنتم بتحاسبوه؟ لا، هيدا بيكون cadeau منا يعني. ميرسي. للفنان. ميرسي ميرسي، كلك ذوق. أهلا وسهلا فيك وليد. أهلا فيكي. وليد، بدك تعرفنا أول شيء عن بدايتك أو بداية مشوارك الفني. بدايتي ومشواري مثل أي فنان بيبتدي، على طاولة المدرسة، على مسرح المدرسة، على مسرح الضيعة المدينة، بيرجع صعيد لبنان. وأنا من أنا وصغير الحمد لله إنه حسيت بهالموهبة، حست المعلمة فيي، الرئيسي، المخرج الضيعة، مخرج المدينة، وأخيرا أحد مخرجين لبنان، وكتر خير الله لو وصلت لهون. لي هالزر إذا بتريد، وخاطيني شوي وجهك لأن في العيون بدي أرسمهم. على راسي هيك منيح؟ ايه منيح. على راسي بقى. شعراتك شوي زبطهم. منين؟ من فوق. بأمرك. لا، بترجع بتعيد من الأول لأنه مشان السؤال. خذ ال pose لكاميكاسو وبعدين أنا راح أرسم لك كذا صورة. نعم. وبتختار الحلوة تبرزها. طيب. بتعلقها بالصالون عندك. أخذت لك هلا عم باخذ لك بورتريه، بعد شوي بدي اخذ لك ما بعرف هلا بقى تطلع مقابلة original، يعني انا مثلا اذا بدي اذا بحكيك هيك منيح مثلا بيكاسو، شو قلت لي اسمك؟ كاميكاسو. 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 تفضل، لا لا خذ راحتك، بس عاوز انه ايه بس انا بفضل بالاشارة، انا يعني بقشعك احسن ما تقطشنا او شيء. Okay؟ Okay. ايه. الحلم يعني بلش يتحقق من اول ظهور لإلي بمسلسل تلفزيوني كان مع استاذ عبد المجيد مجذوب. وبلشت شوي شوي يعني من المسرح مع كبار الفنانين، مثلا مثل انطوان كرباج و كمل كمل خذ راحتك. والفنان عبد الله حمصي اسعد وعلي الزين.